السلام عليكم. Pour le moment مازال ما تكونفيرماش الخبر تاع خروج خونا كمال. Pour le moment ماهيش اخبار officielles، هذا واش راهم يقولوا. Donc حنا رانا نستناو حتى يخبرونا، وعندنا صحابنا راهم اللي راهم معاه، مازال ما جاتنا حتى حاجة officielle من عندهم. Donc une fois يخرج ولا ما يخرج، نعاود نقول لكم، ندير لكم فيديو نقول لكم بلي واش كاين. Donc اذا خرج، الله يطلق سراحه كيما نقولوا، اذا خرج رانا نكونفيرمو لكم الخبر. اذا كان هادو جماعة اللي راهم معاه في الحبس قالوا لي بلي مازال ولا ما كاش منها ولا juste اشاعة ولا، bien sûr راح نخرج نقول لكم في الفيديو بلي ما كانش منها ولا نفهمو واش كاين خوتنا والناس اللي يحبوا هذا الانسان. احنا ما عندنا معاه حتى حساب ولا، juste باش الناس اللي راهي تسقسي في les commentaires ولا نقولوا لهم واش كاين. Donc هذه اللي حبيت نوصلها. Pour le moment مازال رانا نستنو باش نكونفيرمو، كيما قلت لكم حتى يكونفيرمو لي جماعة في وهران، الناس اللي راهي معاه وقاع تما نقدروا نقولوا لكم واش كاين exactement. À part ça sont des vidéos اللي راهم يدورو في التيك توك وقاع هادو، juste بالك يكونوا اخبار، تقدر تكون صحيحة، تقدر ما تكون صحيحة، تقدر ما تكون صحيحة، يكونوا فهموا فهمة غالطة ولا. De toute façon من يكون جديد راني راح نخبركم ان شاء الله. تهلاو.